السلام عليكم ورحمة الله. هذه العشية ما عندي موضوع أتكلم فيه، بل قعدت أفكر في موضوع غلب علي التأمل الشخصي. رجعت إلى أيامي الماضية، أيام الصغر، يوم كنت وإلى جنب أمي وإلى جنب أبي، وكنت أتصور أنني لا أستطيع أن أنفصل يوما عن هذه الأم، وأنني جزء منها، وأنني متعلق بها. هي مستودع آلامي وآمالي، كما يكون بين كل ولد وبين أمه. فكرت بعد ذلك، وإذا أمي هذه لما كنت أظن أنني أستطيع يوما أن أبتعد عنها أو أن أعيش بعد فقدها. قضى الله عليها فماتت من 50 سنة، وتكونت أسرة جديدة. ذهبت الأسرة الأولى التي عشت فيها، كان جدي الشيخ الكبير ووالدي وأمي، كل هؤلاء ذهبوا. عشت فترة أنا وإخوتي ما كنت أستطيع الابتعاد عنهم. كنا كأننا صفحات من كتاب واحد، كأننا زهرات في طاقة واحدة، كأننا أجزاء من أعضاء من جسد واحد. تفرقنا. الذين كنت ما أتصور البعد عنهم، كل واحد تزوج وصارت له أسرة وابتعد عن الآخر. بحمد الله لا تزال صلات المحبة والقرابة والمودة والرحم، لكن ابتعدنا. نشأت أسرة جديدة، تزوجت، جاءني بنات. كنت أحس أن ارتباطي ببناتي ارتباط لا انفكاك منه، وأنني لا أستطيع أن أبتعد عنهن ولا أن يبتعدن عني. لكن غلبت سنة الله في خلقه. كبرت أول بنت، فجاء من يطلبها فأخذها وذهب بها. صار لها بيت مستقل عن بيتي، صارت لها أسرة هي أقرب إليها من أسرتها الأصلية اللي هي أسرة أبيها وأمها. تفرق البنات، وصارت كل بنت في بلد، وكل بنت لها بيت. وما كنت أتوهم أنه صلة دائمة لا تنفصم، انفصمت. وإن كان الابتعاد في المكان لا ابتعاد، لم يكن ابتعادا بحمد الله في القلوب ولا في العواطف ولا في الصلات. كان لي إخوان نشأت معهم من الصغر، تربط بيننا ذكريات الماضي، تربط بيننا آمالنا التي كنا نؤملها وأمانينا التي كنا نتمناها. ما كنت أفارق الواحد منهم إلا على وعد باللقاء في وقت قريب. هؤلاء الإخوان منهم من ذهب إلى رحمة الله، أكثرهم ذهبوا إلى رحمة الله، وبعضهم غلبت عليه الشيخوخة وأمراضها واعتزل. كنت في بلدي، والإنسان يعيش في بلده بالذكريات. حياة الإنسان ما هي؟ حياة الإنسان بالذكريات. الإنسان يعيش في المنظر الذي يراه من شباك بيته، يعيش في منعطف الطريق، يعيش في منارة المسجد التي تبدو من بعيد، يعيش بهذا الطابع الخاص للبلد الذي نشأ فيه وقضى فيه صدر حياته. ولذلك عندما ينتقل إلى بلد آخر يكون مثاله كالنبات الذي تقتلعه من أرضه وتزرعه في أرض أخرى. يذبل ولو سقيته الماء
تذهب ندرته، بعد ذلك يألف الأرض الجديدة هذه، يمد فيها جذوره. إذا قلعته وأعدته إلى أرضه الأولى فإنه أيضا يذبل مؤقتا حتى يعود فيأنس بتلك الأرض. فإذا كل هالصلات هذه التي نحرص عليها ونتمسك بها صلات مؤقتة، يمكن أن تنفصم بالبعد، تنفصم بالموت، تنفصم بتغير الأحوال. الأمكنة التي ألفناها، أنا مضيت شطرا كبيرا من حياتي في مدرسة قديمة في دمشق، هي أقدم مدرسة للشافعية، قريبة في سنها يعني من سن الأزهر. مرت عليها أدوار مختلفة، انتهت في آخر المدة أن تكون مدرسة أهلية ابتدائية. أمضينا 30 سنة نخرج كل يوم جمعة، من صلاة الجمعة إليها نبقى إلى ما بعد العصر، وإخوان ضمتهم تلك الغرفة. تتصورون أني ذهبت السنة الماضية قلت أمر عليها أجدد بها يعني ذكريات حياتي. الحياة الذكريات. شوقي بيقول الحياة الحب والحب الحياة. لا، الحياة هي الذكريات والذكريات هي الحياة. الذي يصاب بفقد الذاكرة كأنه انقطع عن حياته كلها. ذهبت تلقون ماذا وجدت باب المدرسة لا يزال قائما، وداخل المدرسة سوق ذهبت كلها، ذهبت المدرسة وذهب من كان فيها. قعدت أفكر، إذا الرابطة الباقية من الذي يبقى معي ولا لا أستطيع أن أنفصل عنه انفصالا كاملا، وهو معي دائما؟ لا بنتي بقيت معي، لا أبي بالأول وأمي بقيا معي، ولا بناتي ذهبن وفقهن الله، وفقهن وأسعدهن، وهن وأولادهن وأولاد المسلمين جميعا ذهبت كل واحدة فصار لها بيت هو بيتها الأصلي، وصارت لها أسرة هي أسرتها الأصلية، وصرت أنا كأنني يعني شخص مواطن من الدرجة الثانية عندها، لأنه هذه سنة الحياة. أصحابي كما قلت لكم ذهبوا، بلدي ابتعدت عنها، جيت هنا صارت لي الآن روابط وصارت لي ذكريات عشت فيها. الآن صار لي هنا 15 سنة تباعا. قبل ذلك عشت سنوات في مصر وسنوات في بغداد، وسنة مدرسا قبل 40 سنة، سنة 36، وفي قريب من ذلك الوقت عشت في بيروت. إذن الرابطة الباقية الوحيدة التي لا فكاك لها ولا يستطيع الإنسان أن يقطعها هي رابطته بالله. الله وحده الذي يبقى وكل ما عداه يذهب. الكلام اللي تسمعونه الآن مني تظنونه وعظا من المواعظ، هذه المواعظ يعني المصطنعة. أنا أقوله بعد التفكير والتأمل، وبعد أن استعرضت شريط حياتي الماضي، كما يعرض الإنسان، كما يرى أمامه شريطا لفيلم سينمائي تمر أحداثه متعاقبة. أقوله وأنا أحس به حقيقة، أقوله وأنا أرى أمامي الحقيقة الواحدة الباقية. لكن نحن مشكلتنا شو هي؟ أننا نسينا الله فأنسانا أنفسنا. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. فكروا معي بمعنى هذه الآية. ألم ننسى نفوسنا؟ هل الواحد منا ماذا يصنع من حين ما يصبح صباحا إلى أن يمسي؟ نعم، يقف بالصلاة، قد يقف في الصلاة وعقله نصفه في الصلاة والنصف خارجا عنها، يمضي حياته في لقاء الناس. إذا لم يجد شيئا يعمل، واحد رايح عند طبيب الأسنان وعليه أن ينتظر ربع ساعة تثقل عليه، ربع ساعة يثقل عليه الزمان. ليش؟ لأننا لا نستطيع أن نخلو بأنفسنا. والله عجيب، نفسي أنا عدو لي. أريد
عمري اللي رأس مالي أقطعه بأي شيء. واحد بيقول لك بإيش بدي أقطع الوقت؟ يسأل الشباب بماذا نمضي فراغنا؟ ولك يا عمي فراغكم هذا وفراغي هذا ووقتي ووقتكم هذا رأس المال، هذا هو العمر. فهل نسعى لأن نقطع أعمارنا، نقطع أوقاتنا بقراءة رواية سخيفة، بمشاهدة فيلم تافه، بحديث أو اجتماع لا منفعة منه في دنيا ولا آخرة؟ أي شيء، هات لي أي شيء، بس لا تتركني أنا ونفسي أواجه الزمان الذي هو العمر. إذا أنا نسيت نفسي، هذه عقوبة من الله. نسينا ربنا فأنسانا أنفسنا. واحد مين يفكر منا؟ واحد يقعد يفكر في نفسه أنه أنا من أين جئت. مو مثل ما قال إيليا أبو ماضي لست أدري. لا، أنا أدري، أنا أدري وأنتم تدرون وكل مسلم يدري، لأن الله دراه. الله خبرنا عن جزء من أعمارنا نحن ما عرفناه. هلا ما كان قبل الولادة، أنا كنت كما قلت لكم من حلقات في فترة قضيتها في بطن أمي ما أذكر عنها شيئا، لكن كنت أنا فيها. إذا أنا حياتي لم تبدأ بالولادة حتى تنتهي بالوفاة. الذي لا أستطيع هو أقرب إلي من كل أحد، وعلي أن أحس بهذا القرب وأن أكون معه بقلبي هو الله. ولذلك من شعر هالشعور هذا الذي يجد حلاوة الإيمان. حلاوة الإيمان ما هو تعبير من عندي، هذا تعبير نبوي. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول أنه من قال كذا وجد حلاوة الإيمان، من فعل كذا. هذه الحلاوة، حلاوة الإيمان والمتعة الروحية، هذه أعلى اللذات التي يتصورها العقل. والسلام عليكم ورحمة الله.